لا، انا ما مسؤول عن اللي شربه، وشوفوا صار بنهاية الفيديو. جرب لي شيخي مشروب الطاقة التاريخي، الله فوقك كذا جامل. والله كلش طيب. اللي ابو جلده نسبه الكافيين 32 ملي جرام من النمسا العلكي. المشروب طاقة بالعراق، السعرات الحرارية 55 سعره، بالنمسا ينباع ب 5 يورو، وعلى كيكي راح ابيعه فلس ونص. سمعوا للفيتامينات ونسبه التوراين. جولد بينار مشروب الطاقة النمساوي بايادي عراقيه، نسبه الكافيين 32 ملي جرام، وبالتوراين اللي هو يسوي لك النشاط والتركيز الا قلبك فيه 10، وبي فيتامين B 6 و B 12 و B 2 وكل هاي الهوسه، والسعرات الحرارية 55 سعره. ملالي واريد اشوف يصير بيك شي لو لا. هذا مشروب الطاقة النمساوي، راح قلبك حديد. لا لا لا. ولك المطلق. لا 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 لا، لك معاون ولا العالم، لك العالم. جول بينار. قلت لكم راح اقلبكم روني كولمان بجولد بينار. وبيش القطعة؟ لا ب3 ولا ب4، سعر القطعة ب1000 دينار، واللي يريد المنتج يوصل للمحل على هاي الارقام، والكميه خير من الله. دسد يا ابو جلده.